انا اتمشى بباب المعظم وشفت هاي اللافتة، سعر الحلاقة ب1000. صحيح هاي الحلاقة ب1000 دينار؟ هاي الحلاقة ب1000 دينار، وتعالوا شوفوا يمي. عندنا نغير مستقبلك بالعمل. تمام؟ هذا محلنا المتواضع، وهنا الحلاقين المتدربين يعيننا واللي جاي يتدرب، لان هنا هم عندنا تدريب حلاقه رقم واحد هو اللي راح تشتغلوه هسه بينا. وهنا استاذ تمام، موجود يشرح لك على الدورة مال الحلاقة. بعد الخطوط اللي ثانية اللي هسه راح تطبقوها وين؟ راح تزينوني الي شخصيا، تمام؟ تضيعون بي خط الصفر، okay؟ هاي هنا احنا ندرسهم على الكتالوجات وفق المعايير العالمية الموجودة واللي ميزتنا بها نقابة الحلاقين والمزينين العراقيين. هاي هنا تفسيخ المكاين كلها الموجودة بالسوق، ومن ضمنها الوال اللي باربع ورقات هم يفسخوها ويسوون عليها صيانة، يعني التدريب شامل كل شيء. طبعا وهذا الشيء نحن الوحيدين اللي نوفره، انه انا الاستاذ وانا الكابتن مالتهم وانا النموذج مالتهم وانا الزبون مالتهم واللي ادربهم على.